يا سلام على الهدوء، المنظر الغروب ده والشكل الجميل ده. الله، ايه يا عم، في ايه؟ فجعتني. معلش يا صاحبي، انا كنت جاي افرحك بقى واقول لك شوف السمك اللي انا اصطادته النهارده. انت شاريه منين ده مهند؟ فشر، انا مش شاريه، انا صايده النهارده. انت تصطاد السمك ده ازاي؟ والسمكه الحمرا دي تجيبها منين؟ انت بتستهبل. اقول له ولا ايه؟ يعني انت مش مصدقني ان انا صايده؟ اصدقك ازاي؟ ده انت عمرك ما اصطدتش الرايه حتى. يا ترى اقول له ولا ايه؟ بص يا صاحبي، عشان انا بحبك هقول لك الحقيقه. انا بصراحه طلعت لي عروسه البحر من الميه، زي الفانوس السحري كده. قلت لها عايز سمك من الميه، جابت لي السمك ده. يا راجل، هو ده كلام يخش العقل برضو؟ والله ما بكدب عليك يا صاحبي. طب فين المكان؟ وريه.